عرفتي جينا نفصلوا داكشي ديال ما يقع داخل فريق الرجاء الرياضي وما يقع داخل فريق الوداد الرياضي، غنبقاو نهضروا سوايع، ايام وليالي وشهور واعوام، ونفس الدوامة كتكرر، نفس المشاكل كيتكرروا. بلا ما تبرز راسك، غير خرج في فيديو فيه 2 دقائق، 3 دقائق، كتشوف داكشي اللي ما كيعجبكش، برد مع راسك، تبرد، سير شوف الاشغال ديالك. لان بهذا الشيء اللي واقع داخل فريق الرجاء الرياضي وداخل فريق الوداد الرياضي، حق الرب كيحز في النفس ديال الجمهور الكازاوي بصفة عامه. كنا كنشوفوا الرجاء طايحه، الوداد كتكون مزيانه. كنا كنشوفوا الرجاء مزيانه تبارك الله، الوداد كتكون طايحه، كتبرد. واخا ودادي كتبرد، كتقول خيرنا ما يدي غيرنا. ولكن ملي كتشوف جوج الفراقي كيعاني وصاحبي، وكاين فروق الدوري المغربي كامل، اللي بغى يدير واحد ال parcours زوين كيجي يدير ال départ من عند الرجاء ومن عند الوداد. اكرم الروماني دابا غادي يسنيو معاه الى نهاية الموسم بسبب الرباح ديالو اللي ربح فريق الوداد الرياضي. كذلك الشعباني غادي يديوه يهزوه في العماريه في تونس بسبب الانتصار اللي ربح الرجاء. لان كل واحد بغى يدير parcours خاصو يدير على فريق الرجاء والوداد. علاش؟ لانهم مرجعية في كره القدم في المغرب، لانهم هما احسن جوج فراقي في المغرب. مع احتراماتي للجيش، هادو مرجعيين، هادو كيديروا سميه. كتمشي تسول المصري كتقول لي شكون عطيني فراقي في المغرب، كيقول لك الرجاء، الوداد. كتمشي لواحد في الدوري اليمني كتقول لي عطيني فراقي في المغرب، كيقول لك الرجاء، الوداد. كونوا واضحين باش ما نبقاوش نضحكوا الشمس بالغربان ولا نهروها ولا ما فهمتش. صعيب الحال صاحبي، صعيب الحال صاحبي، صعيب الحال. ما يقع داخل فريق الرجاء وفريق الوداد والله الا كيطرح تساؤلات كبيرة وكبيره بزاف، كبيرة بزاف اصاحبي، عميقة اصاحبي. حيت بدينا نقولوا لا يعقل، لا يعقل ولا كيف يعقل، ما غنساليوش اصاحبي. انا نبدا معكم بواحد ثلاثة ديال لا يعقل باش تعرفوا ان الوضعية اللي كيعاني منها. كيف يعقل صاحبي الفريق الوداد الرياضي كل موسم كيجيب 16 17 لاعب، 16 17 لاعب كيصدقوا جوج، وكل موسم كيديرها؟ كيف يعقل صاحبي الفريق الرجاء الرياضي كيجيب لاعبين من مستويات متدنيه وكيامل منهم ما عرفت شنو؟ شكون واضحين. الاهلي ملي كيبغي يلعب على البطولات وتا كيجي يدير لك النقعه ديالك. كون واضح، كون واضحين. ساندوس ملي كتبغي تلعب على البطولات كدير النقعه ديال الدوري، النقعه النقعه. حتى ان الزمالك والاندية المصرية كتغمض عينها على ما يقع داخل الاهلي، لانهم عارفين انهم كل عام غيديروا لهم العصبه. كونوا واضحين، حنا عندنا الزمام، عندنا الرياح، وتوحل لك هنا. تبغي تلعب بيه عصبه ولا تبغي تلعب بيه بطوله، توحل لك هنا، تقول لك 700 مليون. كاين اللي كيطلب طوموبيلات وانت ما كيعرف يحط باس. كونوا واضحين. اي لاعب، ما كنهضرش انا دويت في هذا الاسم ديال الرياحي، n'importe X. حتى الزمام راه عندنا ابا شوية في الضوء والو. والله لا ديتي ما خلصتي مليار والطوموبيل باو وبنت خالته خاصك تخدمها في الاداره. اش هذا المستوى وصلنا ليه حنا في الدوري المغربي؟ اش هاد العبات؟ كذلك بغيت نهضر على الرياح لان ما نهضرش عليه بزاف. نسيم شادلي، عفوا، نسيم شادلي جا من فريق Le Havre الفرنسي، المسار ديالو كامل لعبوا في ال deuxième série، جا بغى يدير فيها patron في الوداد. لعبوا الماتش الاول كيشد دق، كيبغي يقلب قفة، ما كيقلب حتى واحد. دابا المشكلة كنا كان كيراوغ شي واحد، والو، ما كيدريبلي حتى واحد. شجرة تحط عليه ما يدريبليش وبغى يدير فيها patron. باش نقول لك انا نسيم الشادلي اخويا، راه البطولة المغربية اصعب من الدوري الفرنسي. بنادم دابا كنضحك، كنشوف فيكم كضحكوا، ولكن راه كيفاش غنشرح لكم، راه في التجربة ديال البطولة الوطنية هي الصعيبه. الصعيب هو الزرق، هو انك تلعب ضد الزرقين وتلعب مع الزرقين هو الصعيب. اما تلعب terrain tapis مقاد و terrain مقاد وكل واحد عارف poste و، هذاك ساهل، هذاك ساهل، داكشي ساهل. حتى هو ما كانش كيماركي حتى في الرجاء. مشى دابا هداف ديال الدوري الروسي. باش نحطكم في الصوره، باش نحطكم في الواقع ديال الدوري المغربي، كان كيماركي بيت ويزقل 80. دابا هو الهداف ديال الدوري الروسي اللي جات بوك كيضرب. ساهل، الدوريات الاحترافية ساهلين، ولكن الدوريات الزروقيه والله درتي فيهم parcours. كونوا واضحين وتنكونوا واضحين اصاحبي. وتا السعيدي شحال هادي في الوداد راه كان كيضربها وكيضربها في الربيع وكتطلع وكتهبط وكتمشي وبطاطا وكيقلب وكيرجع السقاط والسقاط كيدفع قدامه وكيرجع 30 خطوة للور وكيصو. هذه هي الصعوبه، هذه هي الصعوبة اللي كنا باغيين منكم ناسي مشالي وناسي ناسي. وحق الرب الجليل الى الهواد ديال الدوري المغربي وفيت سنوات ضوئية الهواد ديال فرنسا، وفيتوا الصعوبه، فيتوا فيتوا وانت فيتوا. ترى كتضرب passe، كتضرب حجره كتمشي ال poteau كتماركا. كتضرب passe، باش نقول لك، كتضرب passe، كتضرب حجره كتمشي ال poteau كتماركا. وفهمت تسطى. هذا هو الدوري المغربي وهذا هو الدوري الاحترافي، ومغمضين عينينا. الرجاء دابا اربعة ديال المسيرين صح، اربعة ديال المسيرين في الادارة الفنية تناوبوا على فريق الرجاء الرياضي، اربعة ديال المدربين، اربعة في 15 دوره. هادشي اللي بغيت نقول على فريق الرجاء. برت والله تبرت بالله، والله تبرت. حتى الفيديو اخر ان شاء الله اللي تكون شي حاجة تشعلنا واللي نهضروا فيها واللي هذا ما كان في الفيديو. السلام عليكم.